مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. نجي اليوم بشرح الدرس الثاني. شوية الدرس راح يكون صعب عليك لان راح ادمج لك مفاهيم، هذا المفهوم ويا ذاك، فاريدك شوية تركز. خليت مسافة بين الدرس السابق وهذا الدرس على مود شنو؟ على مود شوية تفهم. بس خلي اضبط الكاميرا على مود الامور تصير لوز اللوز تصير. طيب، okay، زين. اليوم عندنا market structure shift اللي هو ال MSS. مثلا عندك ترند هابط، structure bearish، يعني ترند هابط، عندك هيك، عندك هيك. wait، هذا شنو هذا؟ ما تشرح على هذا، ثواني عليه، اللي هو this is. زين، عندك structure bearish، يعني الترند هابط، هذا قاع، هاي قمة، هاي قاع، هاي قمة، هذا قاع، هاي قمة. okay، زين، ال market structure shift وين يصير؟ يصير هنا. هذا شو نسميه؟ هذا ما نسميه BOS، ال BOS يجي ورا ال market structure shift، فهذا نسميه احنا sorry، نرجع ابحث، هذا نسميه MSS، تمام؟ market structure shift. هذا المفهوم جدا مهم، okay؟ فهذا المفهوم شلون شرحت لك ال BOS، من تقفل شمعة 4 ساعات ويا ال BOS ويا ال liquidity sweep. هنا هم نفس الشيء، من يصير market structure shift، اكو market structure shift fake، اكو market structure shift real. هاي ما حد يشرح لك عليها ال fake وال real، مستحيل احد ينطيك اياها الا اذا كورس مدفوع. واكو شخص وضح عليها بس ما انطاها، وضح عليها بس وضح عليها بال SMT. بعدين اشرح لكم على SMT شنو هي. المهم، عندك انت هنا ترند هابط. هنا ايش عندي؟ هنا عندي BOS، هذا شرحناه بذاك الدرس. هنا عندي BOS، هنا عندي BOS، تمام؟ هنا ما صار عندي BOS، طلع كسر هاي القمة. اول قمة يكسرها السعر شو اسميها؟ اسميها market structure shift، تمام؟ رجع السعر صحح عندي هيجي، رجع كمل، هاي شو اسميها؟ العفو، رجع صحح، كمل، صحح، كمل، صحح، كمل. هاي هنا شو اسميه ذني؟ هذني اسميهن BOS. شو اسميهن؟ BOS، BOS. هذني BOS. خل اكتب لكم اياهن على مود شنو؟ لا تتخربطون. BOS. على فكرة، حكيت لكم ذيك المحاضرة، قلت لكم راح يصير هيك هيك بالذهب وصار. هاي ان شاء الله بنهاية الفيديو اقول لكم عليه. تمام؟ هنا عندك BOS، هنا عندك BOS، هنا عندك market structure shift، صحح السعر، رجع كمل، انطاني BOS، رجع صحح، رجع كمل، انطاني BOS، رجع كمل، صحح، BOS. هذه ال market structure shift جدا مهمة. اسرع اشرح لك عن ال fake وعن ال real، يعني الحقيقية. نفس الشيء، frame من 15 دقيقة فما دون، تمام؟ frame من 15 دقيقة فما دون يطلع السعر، اول قمة يضربها شنو معناته؟ معناته real market structure shift، يعني التغيير بالهيكليه مال السعر حقيقيه، يعني انه السعر راح يتغير، تمام؟ سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، ملائكته خيفتي. متفقين؟ زين، frame ال 15 دقيقة فما frame، العفو، النص ساعة فما فوق، frame النص ساعة فما فوق لازم تغلق عندي شمعة فوق ال market structure، العفو، لازم تغلق عندي شمعة فوق القمة اللي كسرها السعر. okay؟ تمام؟ على مود شنو؟ اتوقع التصحيح. بس هسه انت تجي تقول لي مثلا، انا راح اقول لك بعدين شلون تدخل، شلون تدمج هذا ويا هذا، ما راح اعطيك بس مفاهيم. زين؟ انت هنا مثلا تقول سفيان، هنا صار عندي market structure shift على هاي اول قمه، صحح السعر، ادخل منه؟ لا. الا اذا بشغلات ثانية انا انطيك اياها بعدين، راح اقول لك مثلا تدخل منها، تمام؟ مثل شغلات ثانية بعدين راح اشرح عليها، ما اريد ادوخ راسك هسه. زين، ال market structure shift اكو هواي ناس شرحوا عنه، يعني مفهومات، ينطون مفاهيم مثلا غلط. مثلا يقول لك market structure رجع من ينزل يسوي market structure رجع يطلع. انا راح انطيك الزبده. زين، هنا صار عندي market structure shift، تمام؟ هنا صار عندي market structure shift. وين صار عندي بعد market structure shift؟ هذا market structure shift، تمام؟ MSS. زين، هذا هسه انت تقول لي سفيان، هنا صار عندي market structure shift، هنا من صار عندي market structure shift. اي، هذا يسموه fractal وهذا يسموه internal. هذا يسموه internal، تمام؟ شنو ال fractal وشنو ال internal؟ ال fractal فريمات ساعة فما دون، تمام؟ يعني فريمات صغيرة انه يتغير بها هيكلية السعر. ال internal فريمات 4 ساعات فما فوق، يعني 4 ساعات، 8، 6، 12 يوم. يوم انا بالنسبة لي اعتبره internal، الناس تعتبره external، هم احرار، انا اعتبره internal، يعني اليوم، تمام؟ fractal فريمات ناصيه، internal فريمات متوسطه، external فريمات اسبوعية فما فوق، اسبوع، شهر، 3 اشهر، 6 اشهر، سنوي، okay؟ زين، هنا سوى market structure shift على فريمات صغيره، بعدين سوى market structure shift على فريمات اعلى، يعني هاي القمه خلينا نقول مال 4 ساعات، okay؟ وهنا عندي قمة صغيرة على 4 ساعات، بس على 15 دقيقة تبين عندي قمه، okay؟ انزل على 15 دقيقة راح اشوف قمة مثل هذه، تمام؟ راح يكسر لي هذا السعر، شو اسميه؟ market structure shift. ورا السعر ما يخترق هاي القمه، هاي القمه اللي سوت لي market structure هنا، السعر اول ما يخترق هاي القمه صار عندي BOS، تمام؟ انت هسه لازم تقعد تدمج المفاهيم اللي انطيتك اياها بذيك المحاضره، مهمة جدا تدمجها ويا هاي الشغلات، لا تفوت شيء، تمام؟ رجاء رجاء. قلنا ال BOS ويا ال liquidity، انا ما راح ارجع اعيد لان الفيديو موجود، تقدر تعيد انت، تمام؟ قلنا اذا انطاني BOS و liquidity sweep فريمات ساعة فما فوق، ثبتت شمعة فوق هاي القمه السابقه، زين؟ مال هذه الجهه، مو مال هاي الجهه، هسه اشرح عليها همين. معناته انه مستحيل يضربوا القاع وصارت جوا بالذهب، حكيت لكم اياها بذيك المحاضره، هسه ارجع لها. المهم، فصار عندي هنا market structure shift، يعني تغيرت هيكلية، تغيرت الهيكليه. خلينا نحكي بالعراقي، بالعاميه، انتم تحبون الانجليزي، انه الترند تغير، يعني من bearish راح يصير bullish، تمام؟ سهل، ما يراد شيء لهنا، okay؟ زين، ال4 ساعة، الساعة، العفو، frame النص ساعة فما فوق، من يسوي لي market structure shift لازم شمعة تثبت وين؟ فوق هاي القمة او فوق القمة اللي كسرها. يعني مثلا السعر وين؟ طلع منه، السعر طلع منه، طلع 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 طلع، هاي خلينا نقول على frame النص ساعة كسر هذه القمة، تمام؟ يكسرها، الشمعة تثبت فوقها، معناتها market structure shift شنو؟ حقيقية، real، تمام؟ اذا ما كسرها، اذا ما ثبتت شمعة فوقها، معناته سحب سيوله، سوى سحب، سوى sweep، تمام؟ واخذ ال buy side liquidity ومتوجه يضرب ال sell side اللي هنا اكو قيعان او اشوف شنو، okay؟ 100 100 100 100. المهم نكمل. انطاني BOS، انطاني BOS، BOS و market structure shift، تمام؟ BOS و market structure shift مع liquidity sweep. انا قلت لك شوي راح تبدي صعوبه، بس ما يخالف، ماكو شيء سهل، تمام؟ زين، انطاني BOS، انطاني BOS هنا، هنا انطاني BOS، تمام؟ ويا ما انطاني BOS، الشمعة طلعت كسرت لي هاي القمه، هذه market structure شنو؟ shift internal، يعني frame اعلى، تمام؟ okay. ورا ما سوى لي market structure shift وانطاني BOS، BOS market structure shift مع liquidity sweep، تمام؟ مو sweep، liquidity sweep. شنو؟ لازم شمعة نص ساعة فما فوق تثبت فوق هاي القمه، okay؟ شمعة نص ساعة فما دون، 15 دقيقه. ما ثبتت فوق القمه مو مشكله، بس الذيل مالته كسر هاي القمه اعتبره market structure shift، تمام؟ شمعة نص ساعة ثبتت فوق هاي القمه شو اعتبره؟ market structure shift real. اذا الشمعة ما ثبتت فوق هاي القمه اعتبر market structure shift fake، معناته راح يتوجه جوا يضرب القيعان، تمام؟ 100 100، ترى سهل. زين، احكي لكم على الشغلة اللي صارت بالذهب. اتذكر حسب ما اتوقع، يعني المحاضرة ما شفتها، ما اتذكر ايش حكيت بالضبط، بس انه السعر كان هنا، تمام؟ ايش قلت لكم؟ قلت لكم هنا انطبس، بس خل اشيل هذا الخط من رخصتكم، روحوا شوفوها بالمحاضره، تمام؟ هنا قلت لكم انطاني BOS هنا، تمام؟ قلت لكم انطاني BOS، okay؟ BOS بدون liquidity شنو؟ قلت لكم BOS بدون liquidity sweep، صح؟ وقلت لكم راح يطلع يستهدف هاي القمم، تمام؟ او حسب ما المهم هو طاني BOS هنا بدون liquidity، يعني شنو؟ راح يطلع يستهدف القمم. هنا سوالي قاع ادنى، قاع اعلى من قاع، تمام؟ احنا قلنا بال trend ال bearish شنو؟ نباوع على القيعان. هذا القاع، okay، هذا كسر هذا، هذا كسر هذا، هذا ما كسر هذا، تمام؟ وانطاني BOS بدون liquidity، يعني ما ثبت بشمعه فوق جو هذا القاع، okay؟ فايش سوى السعر؟ نفس ما توقعت، طلع ضرب القمم، وهنا buy side liquidity. هاي اشرح لكم اياها ان شاء الله بعدين، تمام؟ شوفوا المحاضرة وصار كلامي بالضبط. ونحكي على الذهب هسه، ما عندنا اي مشكله، relax. هنا شو انطاني يا حلوين؟ هنا انطاني BOS، هنا انطاني BOS، تمام؟ هذا انطاني BOS. زين، هنا وين سوى لي market structure shift قبل ال BOS؟ اعطوني مجال، اعطوني مجال. وين سوى لي market structure shift؟ سوى لي اياه هنا، هذا ال market structure shift. خل اشيل هذا الخط، خل اشيل هذا الخط. زين، اول قمة عندي وينها؟ باو عليها، هذه، تمام؟ زين، هنا ايش سوى لي؟ هنا عندي frame ال4 ساعات، سوى لي market structure shift شنو؟ بذيل الشمعه، ما ثبت فوقها. ادخل انتظر يصحح؟ لا. اذا صحح ادخل؟ لا. ودلالة على كلامي، شوف الشمعة ما ثبتت فوق، ما صحح اصلا، كمل. فهذه على ال6 ساعات، ما عندي هنا على TradingView 6 ساعات، بال6 ساعات بالتليفون يبين. انا متاكد على ال6 ساعات عندي displacement قويه، هذه الذيل ما موجوده، يعني شمعة كاملة وشمعتين طالعه ثبتت فوق، تمام؟ هنا على 4 ساعات شوفوا ما صحح، كمل. فهاي شو اعتبرها؟ اعتبرها displacement، تمام؟ منا لهنا اعتبرها شنو؟ displacement، okay؟ المهم هنا عندي market structure shift. انت لازم تكون ذكي لاني تلقطن على الطاير، بس انا هم اشرح، ما عندي اي مشكله. هنا صار عندي market structure shift. وين صار عندي ال BOS؟ ال BOS صار عندي هنا. لو pip واحد شمعة تخترق هاي القمة، هاي القمة اللي صارت، تمام؟ خلينا ننزل على 15 دقيقة. وينك وينك؟ ايوه، إيه. هنا وين انطاني BOS؟ هنا بالضبط، هنا انطاني هذا BOS، هنا انطاني B. اعذروني على شوية هذا، ما اعرف شلون اعدل الخط والله. المهم هنا انطاني شنو؟ خل اكتب على مود لا تدوخون، BOS، okay؟ هنا سوالي market structure. شوفوا شوفوا هنا على 15 دقيقة وين عندك ادنى؟ هنا سوالي market structure. زين، خل اشرح لكم اياه على 15، ما عندي اي مشكلة على مود لا تدوخون، okay؟ زين، هنا عندي ادنى قاع، تمام؟ وين القمة عندي؟ اول قمة هاي، تمام؟ هنا ايش سوالي؟ market structure shift. ال market structure راح اخليه بلون الازرق او اكتبه، ما يخالف ما يخالف، راح اكتبه. قلت له اطول، ما عندي مشكله. هاي market structure shift. وين انطاني BOS؟ نعم، هنا هم عندي market structure shift وعندي BOS. هذه market structure shift وال BOS عندي هنا، هذا ال BOS، تشوفونه؟ هذا ال BOS، هذا ال BOS، BOS، وهذا. Market structure shift ثاني، okay؟ هذا ما اعتبره BOS، خليك مركز، تمام؟ هذا fractal وهذا internal، okay؟ اخذ هيك، ما يخالف، ماكو اي مشكله، تمام؟ وين انطاني بعد BOS؟ هنا. ايش سوى السعر هنا؟ انطاني BOS. ركز، اريد بس شوية تفتح دماغك زين وياي. بس خل اعدل هاي هيك واعدل هاي هيك. هنا انطاني BOS و market structure بنفس الوقت. هنا انطاني BOS، تمام؟ وهنا انطاني market structure shift، MSS. واضح قدامك، واضح، سهله، عيدها مرة، مرتين، ثلاثه، تفهمها، okay؟ زين، هنا انطاني BOS. شوف ايش قلت لك انا؟ قلت لك فريمات ال 15 دقيقه، فريمات ال 15 دقيقة فما دون ما تهمك الاغلاق مال الشمعه. شوفوا هنا بذيل انطاني BOS liquidity sweep، يعني BOS، انطاني BOS هنا، تمام؟ وانطاني market structure shift، تغيرت الهيكليه، وانطاني liquidity sweep، يعني سوى سحب سيولة لهاي القمه، سوى لها liquidity sweep. زين، نزل السعر، صحح هذا القاع، هو تدخل منه، stop ك جوا القاع هنا، تمام؟ زين، وين انطاني BOS بعد؟ شوف، اريدك تركز هنا، كل ما السعر يخترق قمة يعتبر market structure shift، تمام؟ زين، هنا هذا شنطاني؟ BOS، BOS، قمه، قمة بصف قمه، شنو؟ BOS، تمام؟ هاي قمه، هاي قمه، هنا اخترق السعر بنقطه، BOS. هاي قمه، السعر اخترقها بنقطه، BOS. هنا عندي ال market structure. زين، وين سوالي market structure؟ هنا، هذا market structure shift، تغيير هيكلية. زين، وين بعد عندي انطاني BOS؟ هنا انطاني BOS همين، نفس ال market structure، هنا انطاني BOS، BOS، okay؟ 100 100. زين، وين عندي بعد market structure؟ هذه، هاي قمة، هاي هم اعتبرها قمة، تمام؟ اجي اسحب خط هيجي، هاي هنا، هذا شو اعتبره؟ market structure، MSS، market structure shift. ال BOS وين عندي؟ وين هاي القمة؟ وين اخترقها؟ هنا. هذا خلاص BOS، اول ما يخترقها BOS. منطاني BOS fair value، كان اكو دخول منه. هذا بهاي ال fair value، BOS مع fair value اللي هي هذه، هاي ال fair value. نعم، كان اكو دخول منها بالضبط على 50%، stop ك جواها شوية، لو تدخل ب50 lot هم stop ك 500 دولار. المهم، هنا شنطاني؟ BOS، تمام؟ سهل، okay؟ زين، هاي على شنو؟ على 15 دقيقة، تمام؟ هاي على شنو؟ على 15 دقيقة. على 4 ساعات شو نشوف؟ كل هذني يروحن. وين راح؟ على 4 ساعات شو نشوف؟ ماكو لا قمة ولا قاع، بس عندي وين market structure؟ هذه هي اول وحدة، هناك كلها كانت بال 15 دقيقة، تمام؟ فانا شرحت لكم على 15، وانا ما احب اشرح لكم على فريمات ناصية، ما اريدكم تتعلمون عليها. الفريمات الصغيرة دخولاتها ما تكون مضمونة 100%، مو مثل الفريمات العالية، الفريمات العالية افضل، تمام؟ فدائما ركز على الفريمات العالية. زين، هنا وين صار عندي market structure؟ عندي هذا القاع ما اخترق هذا القاع، معناته شنو؟ اتحضر شنو؟ انه السعر راح يعكس. زين، هنا سوالي market structure، اول قمة ضربها، تمام؟ رجع صحح، الثاني BOS، تمام؟ رجع وين السعر؟ جتني شمعة خضراء ثبتت فوق هاي القمة. زين، هذا اعتبر market structure لو BOS؟ Market structure شنو؟ Shift. هذا اعتبره market structure. MSS، تمام؟ واضح؟ هنا market structure على قمة صغيره، تمام؟ خلينا نقول.